قال له بيي مات. عرفت هذا عم بخبره خبريه، قال له بيي مات. قال له شو كيف مات؟ قال له عم بيسوق السيارة، عم بيسوق السيارة شوي بو بيجي كاميون من ورا بيضربه. قال له يا حرام قتله؟ قال له لا زمط يا حرام، فتح بوجهه الايرباك زمط، نازل من السيارة عم بيطلع شو فيه، بيجي واحد بو بقشه بطير 44 متر وبطش بالارض. قال له مات؟ قال له ما بو ولا شيء ابدا ابدا، ما بو ولا شيء، بس عنده كسر باجره. اخذوه بال ambulance، هن رايحين بال ambulance، بتقوم ال ambulance بتفوت بالحيط. بقول له شو عم بيصير؟ قال له طار من ال ambulance بيي وشك ببالكم. قال له مات؟ قال له ماشي اجى على كنبيه قاعد ما بي شيء. قال له والله ولا شيء ما بي شيء. قال له شو عم تحكي؟ قال له ايه. قال له جاي بده يطلع من الكنبيه، طلع هيك على البلكون عم بشوف داخ قد ما كان هيك ضربه، وقع من فوق من رابع طابق. هون مات، خبط بالارض. قال له هون مات؟ قال له لا ما مات، بالعكس اجى على سطح pick up ولا صار له شيء، pick up خضره وطج على الارض ما بو شيء. قال له طب شو كيف مات؟ قال له اضطرينا نقوصه بالاخر.